يا هلا وسهلا فيكم. اليوم إن شاء الله راح ناخذ ألعاب مضادة لوضعية أم الحطب. شوفوا معي، مثل ما أنتم شايفين وضعية الخصم وضعية أم الحطب. مثلا هالعجل كان هني ولعب هالنقلة، هذه دامة لفادي عمران، واللي صراحة استفدت منها وخذيتها باللعب. قول أكل ثلاث، ثلث، يرجع يثلث هني ويقص وياه. يعطي واحدة وياخذ ثلاث. لعبة زودها ثلاث كأنها دامة الست وناجحة. أيضا من الألعاب المضادة لوضعية أم الحطب، مثلا هذا الحجر ساق عليه، ياخذ هاللعبة. وهذه اللعبة دائما أشوف البطل التركي أوغن تنجر ياخذها أثناء اللعب. حتى لما جاء عندنا الكويت لاحظتها يصف هذه اللعبة، يركب إذا قص الشيخ إذا لعب هني لعب هذه، إذا ساق تعطي واحدة ياكل، تاكل هذه وهذه ميتة. أيضا ممكن تاخذها بهالشكل، اركب قص وياه، الدامات اللي اخذها باللعب. طبعا انساق تعطي واحدة تاكل بالشيخ. طبعا في حال صارت بهالوضعية أترد شيخة، أعطي واحدة تاكل ثنتين. الدامة زودها ثلاث كأنها دامة الست. أيضا وضعية الخصم قريبة من وضعية أم الحطب، وهذه الدامة للعم هارون الرويح. ياكل ثلاث ويقص بيها. وضعية الخصم وضعية قريبة من وضعية أم الحطب. هذه اللعبة للعم خالد العنجري. ياخذ نباطة مقصوصة، بعدها ياخذ هالركب، يركب. ويلف على الأحجار. أيضا ممكن تاخذ دامة الأربع على وضعية أم الحطب. كل دامة وتاخذ الأحجار. أيضا ممكن تاخذ دامة المقدسية، واللي صراحة ما أدري كم مرة أخذتها باللعب من كثر ما أخذتها. مثلا هذه هني تقدم بالحجر وتاخذ دامة المقدسية، حتى لو كانت هني أيضا تصير. تقص وياه، هذه هي المقدسية. قدامه وترده. بعض اللاعبين شايفين ان اذا ساق الحجر عليهم مقدسية فيلعب هذه. انا اسوق، يرجع كش، اسكر، يسوق هذه، ايضا تصير عليهم المقدسية. وتاخذ المقدسية، تقص وياه وتاخذها، نفس اللعبة اللي قبل شوي. لعبة للحاج محمد علي الداعوق، قال لك ايش؟ لعبة للأستاذ محمد شهاب. طبعا إذا أكل على جنب ياكل، يرجع ياكل ثنتين، تطلع دامة بسيطة. يرد شيخه. ياخذ مقلوبة. تنقطع، يعطي واحدة بثنتين. دامة للاعب اللبناني خالد عكاوي. هذه هني قال لك ايش؟ قول له اكل ثلاث. ويقص وياه. دامة للأستاذ شادي قليط. وصلنا معاكم إلى نهاية المقطع، نلقاكم بإذن الله مع مقطع آخر. في أمان الله.